السلام عليكم البنات، كيف احوالكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اذا اخواتي اليوم غادي نخدم معكم الملاقيه الاولى اللي غادي تبداو بها بالنسبة للمبتدئات، ملاقيه الزيرو. نتمنى الشرح ديالها يكون واضح لكم. اذا كنجيبوا الخيط مبروم على ثلاثة الشعرات والابره رقم 5، كنثبتوا الخيط في الثوب. هاد الملاقيه هذه راه ساهله، ما فيهاش هي الغرزه. كنجيب الثوب اللي عندي وكندير فيه غرزه البرة من تحت الخيط دائما، وكنجر الثوب حتى كنلاقيه مع خوه، يعني ما كنخليش حتى شي فراغ. كنرمي الخيط ديالي، نقرب لكم الصورة، وكنجي ندير دقه في الثوب. لاحظوا معايا البرة من تحت الخيط، وهاني صايبت غرزه. لاحظوا معايا غنجي للجهة المقابلة وغادي ندير غرزه واحدة اخرى ونفس الشيء، وانا كنجبد الثوب ما كنخليش حتى شي فراغ. كندير دقه في الثوب، كنخرج البرة من وسط ديك الدائرة اللي كندير بالخيط بحال هكا، بحال ملي كنكون طالعه ولا ملي كنكون نازله، نفس الخدمة. اذا الا تفرجتوا في هذا الفيديو بالنسبة للمبتدئات، الا بغيتوا تعلموا الملاقيط الزيرو تبقاو تفرجوا في الفيديو وتخدموا بحال هكا. كندير دقه في الثوب، كنخرج البرة من تحت الخيط وشوية عليكم حتى كتعلموا ليها. غير هو الدقات حاولوا يجيو وحده بعضياتهم، يعني الدقات يجيو مقادين في الثوب. ندير دقه في الثوب ونجر الثوب لعندي صافي، وكتكملوا على هذا الحساب هذا. هذه هي ملاقيه الزيرو، يعني ما كنضربوش فيها شي غرزه في الوسط، هذه غير كتجمع غير بحال هكا. كتلاقيو الجلبات، القفيطنات. المهم الا كنتي مبتدئة وبغيتي تخدمي البياسه ديالك مثلا، اولا شي جلابه ديالك بغيتي تبداي بها، خدمي هاد الملاقيه الزيرو غتجيك ساهله. جمعي بها الكتاف والتركيز والكمام والجناب ولا جلبات ديال البنات الصغار ولا، يعني هذه كتكون ملاقيه اسهل بالنسبة انت كمبتدئه الا مازال ما تعلمتيش الملاقيه ديال واحد. هذه كتجيكم ساهله، والضربات كما قلت لكم في الثوب يكونوا مقادين، خصوصا الا خدمتو شي لون واحد اخر. انا درت لكم هذا اللون الثوب راه لونه ابيض والخيط اللون الازرق. المهم الا كنتو خدمتو اللون في اللون راه الدقات تحاولوا تقادوهم، واخا خدمتو باللون ديال الثوب. دائما الخدمة ديالكم نحاولوا تقنوها بشوية عليكم، وكتستمروا بحال هكا. الثوب ها هو كتشوفوا راه تيتجمع. وبالنسبة للاخوات اللي كيجيوهم ال décalage، دائما تبتوا الخيط عفوا تبتوا الثوب بالفنايت من التحت ومن الفوق، وبقاو خدموا وقيسوا وشوفوا الثوب ديالكم واش غادي هو هذاك ولا بدا كيجيكم ال décalage. يعني دائما تخدموا وقيسوا. نتمنى الفيديو يعجبكم، ما تنساوش تبارطاجيو و like وشي تعليق زوين. نتمنى الشرح يكون مبسط وواضح، واي حاجة ما فهمتوهاش خليوها ليا في التعليق. وهذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم.